يبكي تنزل دمعته بالليل يتأثر. هذه الدمعة لها قيمة عند الله جل وعلا. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: لن يلج النار رجل بكى من خشية الله. وقال: عينان لا تمسهم النار، عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. هنا في الدنيا لما تصلي الوتر أو تسجد بين يدي أو لحالك أو أنت في سيارة تحاول تعصر دموعك وتنزل دمعتك من خشية الله، كما في حديث السبعة قال: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. أنت إذا بكيت هنا وانكسرت لله أبشر بالخير.